ليش ما عنا نحن عيد الهالوين مثل اوروبا، عيداد الوحش؟ ليش الله ما خلقنا نعمل مثلهم؟ تعال تفرج قد محتفلين ومبسوطين وكل شوي بضربوا فتاش بالسما. نحن ما خلقنا يعني لحتى نعمل مثلهم؟ ماما. عندي سؤال، شلون الهالوين عندكم بسوريا؟ ماما نحن عنا الهالوين كل شوي بندق الباب بموتونا رعبة، بننزل على الدرج كرفتة، بلاقي سطل الوسخ على الدرج بطربش فيه، وبالليل ناقفين العجيان اللمبة بالنقافة. تمام ماما. هل انتم ما بتحطوا زي للهالوين؟ زينة ماما؟ لا زي زي شو يعني؟ يعني لباس؟ ايه. ماما لما بدقوا علي الباب بكون وجاهن مثل الهالوين نفس الوحش. ايه لما بتجي بيجوا بدقوا الباب. الوحش. الوحش. ايه. انت ماما يعني شلون بتحتفلوا بأعيادكم؟ يعني انا ولا مرة عرفت، مشتهية اعرف. انت ما عشتي لاني بسوريا. ماما بنحتفل باعيادنا، بجي بعيد الفطر بنضل بنتقاتل انا والجوز، بننتف بعضنا لحتى يجيب لي لبس لهالولاد. بنام عند اهله، ما بجي على البيت ليخلص العيد، بروح انا بحرد لي يومين. يعني ماما هيك. شو عيد الفطر؟ عيد بنكون صايمين وبنفطر بعد ما نكون مش نشفانين نشفان. مثل رمضان. ايوه اي والله هيك يعني. يعني انتم ما عندكم عيد واحتفالات؟ عنا احتفالات، بس هذا عيد الوحش اللي هلا عم بشوفه هون، هذا كنت اشوفه كل يوم بسوريا، ما عنا اياه. ايه والله شنو نساوي هيك؟ ماما ماما ماما. نعم ماما. عندي سؤال. تفضلي. انتو هل بمدرستكم بيعاملوكم يعني كويس مثل مدارسنا؟ ماما انا كنت على طول واقفه جزا واخذ دبس فرنجي معي، ريحتي طول النهار زيت وزعتر ودبس فرنجي، ريحتي طول النهار. هي اذا لقيت السندويشه بقلب شنطايتي اقضيها جوع بالمدرسه، والانسه ملتهيه مع الاساتذه برا، واذا دخلت ولقتنا يعني منا حافظانين فوق منا كمان افجزه. يعني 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 ماما، يعني ماما شلون بيعاقبوكم؟ ماما بتوقفني على الحيط اجر لفوق واجر لتحت، وبتلطني عصايتين ثلاثه، وبتجيب ولي امري بتلاقيني مأمله. ونحن ماما بينادوا المديرة لما نحن يعني نكون يعني بحالة بفرنسا مو غير. كويسة. نحن قبل ما ينادوا المديرة بكون المديرة حطتنا بجب الفار، بيقفلوا علينا تحت نص ساعة ساعة، ولسه قال عاملين احتفال عيد الهالوين. لك أنا بمدرستي شفت الهالوين بجب الفار، دخيلكن أنا ما أحلى ربا ما أحلاهم وقت اللي بيحتفلوا هيك احتفالات، عن جد الله يهنيهم. طيب وكثير انت حلوة. ماما بأوروبا احتفلتي؟ ماما ما بعرف ايش احتفالاتهم، انا وقت اللي ماما انا اول ما جيت على فرنسا انا ما بعرف ايش شو اطباعهم هون، انا غشيمه جاي من حلب لهون، بدل ما اعيدهم بعيد النويل كان عندهم عيد نويل، بدل ما اعيدهم happy birthday to قمت قلت لهم ان شاء الله اشوفك بجبل عرفه انت والحجي لهي الجمعيه بالعربي الاجنبيه. ولا بالفرنسي؟ لا ترجمت لها اياها على الجوجل، بعثت لها اياها من شي 5-6 سنين، لسه ما كنت بعرف المعايدات هون. بدل ما اقول لها بعيد نويل happy birthday to you قلت لها ان شاء الله بشوفك بجبل عرفه، قام هي ضحكت ضحكت وقالت لي بعرف انك مخربطه ولا يهمك، ما حكت شيء، كان عنا كان فضحوني. ماما happy birthday to you يعني عيد ميلاد سعيد. هو ماما يعني نحن بحلب ما كنا نعمل عيد ميلاد ماما، ما حدا عمل لي عيد ميلاد ابدا، ولا حدا صمدني مقابيل جاتو، طول نهار مصموده مقابيل المجلة وعم بجلي. انا كل يوم.